بينضم لنا دلوقتي المكتب الإعلامي لاتحاد شباب ماسبيرو، أحد المتواجدين دلوقتي في أحد الكوارث اللي احنا بنشوفها على مرار الأيام اللي فاتت. أستاذنا أهلا بيك. اهلا وسهلا. حضرتك معلش قول لنا حضرتك موجود فين دلوقتي وإيه الحدث اللي عندك؟ حاضر، انا دلوقتي موجود في قريه اسمها قريه ميت بشار تبع مركز من الامحاء تبع محافظه الشرقيه. تمام. القريه فيها للتوضيح فيها كنيسه كاتدرائيه السيده العذراء مريم بنت بشار. مساحه لا تتخيلها، مساحه كبيره جدا متراميه من ابدع ما فنن نيافه الانبا يعقوبس في المباني. طبعا ده لو بقت زي ما هي، فانا هحكي لحضرتك برضه اللي حصل. اللي حصل ان كان في بنت. احنا كان عندنا معلومات ان عندكم مشكلة، فايه المشكلة دي وايه اسبابها وايه اللي حصل دلوقتي؟ المشكله كانت ان في بنت من عندنا استسلمت، تركت المسيح يعني. ايوه. الكلام ده من حوالي 6 شهور. وكان ابوها برضه ترك المسيح برضه من حوالي 3-4 سنين في المده دي يعني. فهي تركت المسيح، ولما تركت المسيح من 6 شهور ابونا قال احنا مش هنجري وراها عشان هي تركت المسيح وهي حره، ووضع البلد الامني مش هيسمح ان احنا نجري وراها، وكلنا سكتنا سمعنا كلام ابونا وكلام الحكمه في الوقت ده. تمام. فدلوقتي جت لما راحت عند ابوها، طبعا قعدت فتره عند ابوها، طبعا خطبها بس يعني. معلش يا استاذ، توضيح بس، هو معنى كلمة نجري وراها ان احنا نحاول نقول ان لها احنا نحاول اه نقول لها تعالي، او نحاول نشوف هي فين، نكلم الحكومه كده يعني. فلا، ده كله احنا ما عملناهوش. اه احنا اصلا ما حاولناش، قلنا خلاص هي تركت المسيح، خلاص هو المسيح يعني هو خلاص، هي مش عايزه المسيح، خلاص هي حره. خلاص مفيش مشكلة. تمام. فتركت طبعا. لما راحت عند ابوها اتقدمها حد يخطبها يعني، فوافق عليها ابوه واتخطب يومين يعني الكلام دوت. طبعا دوروا عليها مش لاقيينها. يعني ثبت هي خطيبها الاولاني. البنت كانت الاول يعني والدها حب يزوجها لحد وهي وهي اختفت قعدت بعد فتره كده. واختفت بقى بعد كده. ثبت خطيبها ده، وعرفنا فيما بعد ان هي مشيت مع واحد تاني وثبتهم. دي اصبحت مشكله خاصه بهم هم. طبعا تمام. جم امبارح اتجمهروا قدام الكنيسه واتخانقوا وشدوا وجذبوا مش عارف ايه. جت ناس كبيره في البلد برضه دخلت حد في الموقف شويه. طبعا الكلام ده من الساعه 11 لحد ثاني يوم النهارده الفجر الساعه 4 او الساعه 5. طبعا الشباب ما هديتش برضه، طلعت على بيت ورا الكنيسه. بيت فيه جنينه وفيه عربيتين، عربيه هيونداي فيرنا. انا ما اعرفش الانواع بالظبط، هي فيرنا موديل السنه دي، وعربيه بيجو طبعا ولعوا فيهم نهائي وسرقوا منها فلوس. يعني هم تجمهروا امبارح. تجمهروا امبارح الساعه اللي هم 11. اهالي القرية. اهالي القريه عشان عايزين البنت، بس ما كانش في تجمهروا خيالهم ان عشان احنا هم خدنا البنت. متخيلين ان البنت موجودة جوه الكنيسة يعني. تخيلوا ان احنا واخدين البنت ومعينينها جوه. البنت وابوها يعني تركوا المسيح ابوها من بقى والبلد كلها المسلمين كلهم يعني. مم. مم. طب فدلوقتي والدتها وكده طبعا لسه اباط ولا؟ والدتها لسه. اه هم تخيلوا عشان كده فطبعا يعني ان الكنيسة. يعني احنا ممكن نكون خدناها او جرينا وراها ونجيبها يعني. تمام. فطبعا ده اللي حاصل يعني. فطبعا الشرطه طبعا عرفت، والجيش. دي برضه يعني انا عايز اوضحها اكتر يعني. جه النهارده الشرطه في حوالي 50 عربيه امن مركزي واقفين بعيد عن الكنيسه خالص حوالي كيلو. طبعا تمام. طلبنا منهم الناس اللي واقفه ديت هتبهدلنا وتبهدل الكنيسه. فقال لك احنا جايين نحافظ على الامن بس، مش اكتر من كده. طبعا طب تعالوا نحافظ على الامن، قال لك لا احنا موجودين، والجيش احنا برضه موجودين. من شويه، من حوالي ساعه او ساعه ونص، في واحد زميلنا جايب موتوسيكل داخل الكنيسه، ضربوه وخدوا الموتوسيكل منه ولعوا فيه قدام الكنيسه. وواحد تاني برضه كان واقف عند الشرطي خبطوه، وطبعا طلع المستشفى دلوقتي لسه جاي حاليا متعور في راسه وفي وشه. واحد تاني برضه واخد طوبه في وشه. اقتحموا السور من حوالي ساعه كده. اقتحموا السور بقى، يعني مش هقول لك كميه ناس كتيره جدا. هدوا السور، كان سور والامن مش ما عالي قوي يعني. تدخلش في موضوع اقتحام الامن في السور او الوقت ده ما الاعتداء على تدخلش طبعا. الشباب لا التانيين دول؟ لا لا، ما تدخلش خالص. ما فيش تدخل نهائي من الامن. مم. طبعا دخلوا هدوا السور، حدفوا الطوب. الشباب بتاعتنا رجعت ورا طبعا. طبعا في الكنيسه، في حوش الكنيسه يعني لا تتخيل يعني. شبابنا احنا دلوقتي من موجودين شويه دلوقتي جوه شبابنا الكنيسة. كلنا موجودين. يا اما نروح سلام، يا اما كلنا هتعتبرونا شهداء او تعتبرونا ماتوا في اي حاجه من الحاجات دي عادي يعني. لا بس لا، السيناريو المعروف اكيد مش يعني. هيحصل حاجة، اكيد مش هيحصل حاجة ان شاء الله. لا لا، بص هقول لحضرتك حاجه. اصل من شويه برضو الميكروفونات بقى يعني ايه، الجوامع بسم الله ما شاء الله يعني. تمام. بيقولوا حدث ايه ولا بقى حرج يعني. الجوامع دلوقتي؟ طبعا ان تنصروا الله فلا غالب لكم. استنوا شويه لحد الساعه 10. ما جاتش لحد الساعه 10 اعملوا اللي انتوا عايزينه.
يعني بيرسلوا أم تهديدات بشكل علني في تهديدات الشارع. طبعا مش عارف. بس ايه بقى، في واحد مثلا يطلع يقول اهدوا يا جماعه والعمليه سهله وما تقلقوش وان شاء الله محلوله، وواحد ثاني يروح يطلع يقول طب استنوا بس لحد الساعه 10. طبعا ده كله كلام ايه، نوع من عشان لما التهديد. تيجي تحصل مشكله وحد يحقق مثلا يقول لك ما احنا كنا بنطلع نقول استنوا ما تعملوش حاجه. لكن الامن ده لغايه دلوقتي ما سيناريو. تدخلش في اقتحام لا الامن السور بقى او بعد ما الاعتداء بعد على حكايه الشباب يعني. بعد حكايه حد السور ودخلوا جوه الكنيسه وزقلوا طوب. طبعا ابونا اتصل بالضابط اللي موجود مع الامن المركزي. طبعا كانوا نايمين طبعا عشان تعبانين طول النهار واقفين طبعا. وجم طبعا جم شويه عساكر قدام الكنيسه من الناحيه ومن الناحيه دي، شالوا بس الناس ايه هدهم في الجنبين كده. هو ده الوضع حاليا، ده اللي احنا موجودين فيه طبعا، ولا عارفين نخش ولا عارفين نطلع. اهل البلد نفسها الناس اللي جايه من الشغل بنتصل بنقول لهم ما تجوش، روحوا في اي حته ثانيه. مش عايزين كميه القرية دي الخسائر لما تحصل خسائر. موجودة في محافظة الشرقية. احنا في محافظه الشرقيه في مركز منيا الان، اسمها مركز عميد منيا. بشار. وهي كنيسه مشهوره جدا، يعني كنيسه مشهوره جدا. هي طيب يا كنيسه فندم، مشهوره ان شاء بسبب الله. حلاوتها هقول لحضرتك حاجه بس يعني هي دي اخيره النصرانية بتاعت القرية. اقول لحضرتك حاجه بس اتفضل كده نتكلم اتفضل فيها. هي دقيقه بالظبط، مش هكمل اكتر من كده. اتفضل اتفضل. احنا عندنا الكنيسه مساحه عمرك ما تشوفها، من زي ما قلت لحضرتك في الاول، من اروع من احسن ما بنى الناس في الانبا يعقوب. عندنا المنارتين بتوع الكنيسه ارتفاع 14 دور، عليها صور الملاك ميخائيل والعذراء ومارينينا، وصورتين، صوره للبابا شنودة وصوره للانبا يعقوب. انا دلوقتي بصل الكنيسه من بره، اتمنى بكره او بعد الساعه 10 النهارده الاقيها زي ما هي. مش هقول لك اكتر من كده. لا لا، ان شاء الله ما لهاش متكسره. تستمر زي ما هي، ان شاء الله تستمر زي ما هي. يعني احنا واذكرونا في صلواتكم وادعوا لنا بس، مش هنطلب اكتر من كده. لا لا، اكيد ربنا معاك ومش هيحصل اي حاجة. واحنا دلوقتي هنحاول نوصل صوتكم لكل مكان، وان شاء الله مش هيكون في اي مشكلة. وانتوا ابطال يا رجال. نطلب نعم. انتوا ابطال، واللي انتوا بتطلبوه كله ان انتوا بتطلبوا حماية كنيستكم، بتطلبوا احنا بقى مش حماية عايزين اكتر، احنا انفسكم، عايزين بس ما تطلبوش اي احنا حاجة. عايزين الكنيسه بدنا زي ما هي كده. لا، هتستمر احنا عايزين باذن الله. الكنيسه يخشوا، لو عايزين هم يخشوا يموتونا مش مشكله، بس الكنيسه بدنا زي ما هي بس. لا لا، ان شاء الله الامن يعني هنكلم الجهات المسؤولة وان شاء الله يكون في تدخل سريع من الامن وفض المهزلة كلموا وزير اللي الداخليه، بتحصل. كلموا وزاره الدفاع، كلموا اي حد. واحنا بنكلم هنا الله اكبر منهم، بنكلم ربنا بنقول له يا رب، وبنقول العذراء دي كنيستك انت حره، لو عايزهم يكسروا احنا مش هنخش حد. لا ان شاء الله، لو ان شاء دخلوا الله دلوقتي مفيش اي وكسروا كنيسه حاجة، احنا، وربنا قادر لو يحمي دخلوا كنيسته كويس. لو دخلوا دلوقتي حالا وكسروا كنيسه احنا مش حدش يعمل حاجه. هنقول لهم اتفضلوا كسروا ولا اعملوا اللي انتوا عايزينه. لا لا لا، ان شاء الله مش هيكون مش في اي هنخاف على حاجة. مش هنخاف على بيت ربنا قد ربنا. اكيد اكيد ربنا اكيد هيتدخل وهيمد ايده، ما تقلقوش، وان شاء ان الله شاء صوتكم الله. هيوصل حالها. شكرا لك يا تابعونا بس، استاذنا. تابعونا بس لو هتابع بتشوفوا. حضرتك، هتابع حضرتك كل لحظة. ماشي شكرا. شكرا. اتفضل. بص خليك معايا.